أنا مجبور على تقبل أخطاء الآخرين تجاهي. أنا أفكر ب بعمل فني عراقي يعني جديد في المسرح. جميل. أنا مندفع في لأن أقدم عملاً يعني يختلف عن كل الأعمال اللي قدمت في تاريخي الفني. أنا متسامح مع من أساء إلي إذا كان في داخله أو إذا أعلن السوء. أنا مجنون ب مجنون يعني الحقيقة في الفن. جميل. أنا عاشق لي عاشق للجمال. أنا متألم من مما يحصل في بلدي. أنا منهك بسبب الغربة. أنا في صراع مع نفسي.